انه زوجتك المستقبلية تكون اطول منك؟ يا لطيف، والله صعب هذا، استنى شوي، ولا مرة فكرت فيها. انا طولي 190، يعني اذا وقفت لك هيك بينقطش راسي. شلون اطول منه واصغر منه؟ ما عندي مشكلة. ليش لاكون اطول منه؟ ليه؟ النسل واحد، يا انا طويل يا هي طويلة، حيطلعوا اولادنا طوال، امر طبيعي يعني. مشيتنا بالشارع رقم 10 اكيد عادي. فوق عم بتنمروا علي انا قصيرة، بيقولوا لي انت شو، بقول لهم بالعكس انا طولي مناسب، يعني بكره بلاقي الشريك المناسب الي، بعرف الاقي الطول الصح. بده يكون مناسب بالشكل وبالشخصية وبكل شيء. الضيعة من دفن. شو اقصر مني بده يطلع هيك احكي معه؟ لا اكيد لا، بده يطلع هيك. بحس لازم يكون الرجل مهيمن اكثر، هيك بحس كشخصية، كشكل حتى. مهيمن بالطول؟ ما بعرف، هيك بحس، ما بعرف. لا الصراحة لا تنشري. ليش؟ هلا انا ماني طويلة، بس انا اول شيء بطلع فيه بيلفتني بالشاب انه هو يكون مو بطولي، يكون اطول مني بكثير. اكيد يعني اذا كانت اطول مني انا ما يعني رح اكرهها. هلا شوف، في حال كان في حب، فاطول مني، اقصر مني، ابشع مني، احلى مني، انا مجبر انه اتقبلها، فالقصة مو بايدي. ما عندي مشكلة اذا كانت اطول مني ولا اقصر مني، ما في مشكلة اساسا، المهم نكون متفاهمين ونكون يعني مبسوطين، واهم شيء التفاهم يعني بالعلاقة. اي لك اجباري.